بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله. معكم أختكم هنا تسنيم راجح، طالبة علم شرعي وباحثة في ملفات مثل الحداثة والتغريب، وأكتب وأيضا أقدم بعض المواد في تعزيز اليقين، في رد الشبهات المتعلقة بذلك، في فقه التفكير والعقل أيضا. أسجل لكم هذه المداخلة قبل الجلسة، وعسى الله سبحانه وتعالى أن ينفعني وإياكم بما سأقول وبما ستسمعون، وأن يبارك في مجلسكم، وأن يستخدمنا وإياكم إن شاء الله فيما يحب ويرضى. ما أريد الحديث عنه هنا هو إجابة لسؤال مهم جدا ومحوري حين نتحدث عن الأنمي في هذه الندوة، وهو كيف أتعامل مع الأنمي أو كيف أنظر للأنمي. ولإجابة هذا السؤال هناك صورتان سأعرضهما لكم وسأتحدث من خلالهما عن مادة الأنمي. الصورة الأولى هي صورة سمكة في الماء كما ترون. الآن السمكة هنا لو قيل لها ما شعورك بكون الماء يلامس حراشفك بشكل مستمر، أو ما شعورك والماء على عينيك دوما مثلا، لو قيل لها ماذا عن طعم الملح الذي في فمك بشكل مستمر في الماء، ماذا عن كون الماء يدفع جسدك هنا وهناك طوال الوقت، ألا تملين من السباحة مثلا؟ برأيكم لو سئلت هذه الأسئلة للسمكة هنا في الماء وهي تسبح، ماذا سيكون ردها؟ هي ببساطة هذه السمكة ستقول: عن أي ماء تتحدثون؟ عن ماذا تتكلمون؟ أنا أصلا لا أرى الماء، هو أصلا جزء من الحياة الطبيعية بالنسبة لها. وهذا لأن هذه السمكة هنا مغمورة بالماء منذ لحظة ولادتها، وإلى الآن هي لا تعرف غيره. هي لا يمكنها أصلا التفكير بأي شيء إلا والماء جزء منه. لا يمكنها تشكيل رأي بالماء لأنها داخله طوال الوقت. لا يمكنها أن تفكر ما رأيي بهذا الماء وهي جزء منه طوال الوقت، جزء من الحياة بداخله. والآن هذا ينطبق تماما وبشكل مباشر على تعاملنا مع الأنمي ومع كثير من المدخلات بالمناسبة. لكن لماذا؟ لأن معظمنا منذ الطفولة المبكرة يتعرض لهذه المواد، لهذا بين قوسين الرسوم المتحركة أو الكرتون بأنواع مختلفة وزمر مختلفة، بين ما يسمى جانرا مختلفة ومتنوعة منذ أيام الطفولة. يعني نحن الآن تعرضنا لها. هذه الأجيال العربية التي الآن صارت في الجامعات وتخرجت من الجامعات، ومنهم من صار آباء وأمهات، تعرضوا للأنمي منذ الطفولة وهم لم يعوا بذلك ولم يفكروا من قبل هل يمكن أن يكون لذلك أثرا علينا؟ هل يمكن أن يكون ذلك رسم شيئا من شخصياتنا أم لا؟ يمكنكم أن تفكروا منذ أيام كابتن ماجد وغريندايزر، مرورا بالمقاتل النبيل، بالقناص، سلام دانك، إلى غير ذلك، إلى أن وصلنا اليوم. هؤلاء الشباب منهم من استمر بمتابعة الأنمي، وصل إلى مسلسلات مختلفة جدا للبالغين مثل ديث نوت ولا أتاك أون تايتن ولا غير ذلك، ومنهم من تجاوز الأنمي وخرج منها وصار في أمور أخرى. لكننا جميعا تعرضنا لهذا الأنمي. الآن هذا المشاهد، أنا وأنتم جميعنا هنا، صارت تماما في تعامله مع الأنمي مثل تلك السمكة في الماء. صار معتادا جدا على هذه الأمور لدرجة أنهم لم يعد يفكروا فيها، لم يعد يستطيع تكوين رأي عنها إلا باعتبار ما هو جديد منها. يعني لما يأتيه منها مثلا عقائد شيطانية مفاجئة أو إباحية مفاجئة، الآن هذا الشخص قد يتفاجأ فيها، قد يتفاجأ بشيء وثني مثلا غريب. هنا سيتوقف، سيفكر أنه هنا شيء جديد يعرض علي في هذا الأنمي، شيء ليس مبطنا تماما مثل ما اعتدت عليه طوال حياتي في تعاملي مع هذا الرسوم المتحركة، التي ليست تماما يعني رسوم متحركة، ولكنها يعني شيء يحرك يا إما بواسطة تقنيات بسيطة أو بواسطة الحواسيب، وهي أساسا رسومات لكنها ليست فقط كرتون عادي. تمام. الآن هذا الأمر صار كله عاديا بالنسبة للمشاهد. عادي مثلا أن يرى هذه العيون الكبيرة جدا في الشخصيات الكرتونية، عادي أنه الفتاة تظهر لنا بشكل مستمر في هذه البرامج تقريبا كلها. الفتاة لا نجدها أبدا تقريبا تلبس البنطال الطويل، دائما البنطال طوله 2 سنتيمتر وخلاص. دائما الرأس ضخم جدا مقارنة بالجسد، دوما الأنف صغير جدا الذي لا يكاد يبدو إلا نقطة في الوجه، دوما الذقن هذا المدبب تماما في الوجه.
الشعر الذي على شكل إبر حادة، الميوعة الشديدة في كلام الإناث، الذكور المتأنقين جدا، الشخصيات التي نكاد لا نعرف هل هي ذكر أم أنثى، ونتجاوز الأمر لا نتوقف عنده لأنه صار طبيعيا، صار كل ذلك هو الماء الذي نحن نسبح فيه إذا كنا أسماكا. كذلك الشيء اللباس الغريب الذي يلبسونه الذي لا يناسب ثقافتنا أبدا، الفقاعات التي تظهر في المواقف الحساسة ولا الشاعرية ولا عند الشعور بالسعادة، الانجرار الشديد أيضا وراء العواطف والمشاعر في اتخاذ القرارات، ومركزية القيم الإنسانوية التي يختار الكاتب في أي مسلسل سنشاهده، أي مسلسل أنمي سنشاهده، أن هذه القيم الإنسانوية هي المركز هنا، ويتم التركيز عليها جدا، يتم الاعتياد أن هذا هو الطبيعي، أن هذا هو الذي نريده. لذلك نحن الآن حين نتحدث عن هذه السمكة في الماء ونتحدث عن هذا العالم، عالم الأنمي، وحكي نتمكن من التقييم نحتاج أولا لأن ننظر لهذا الأنمي بالشكل الصحيح، ولذلك نحتاج للخروج من هذا الماء ومن ثم التعاطي مع الأمر كأننا نراه لأول مرة. مما يتكون؟ لماذا هو كذلك؟ من الذي اختار أن يكون هذا هنا وهذا هنا وهذا هنا؟ لماذا قرر من رسم هذا الأنمي أن يكون بهذه الطريقة؟ لماذا أصلا أنا يجذبني هذا الأمر؟ لماذا مثلا يحتوي الأنمي القتالي على السحر؟ لماذا يحتوي على القدرات الخارقة؟ لماذا مثلا كل هذا العنف؟ كل شيء كأني أراه أول مرة لكي أتمكن من تقييمه فعلا. الآن حين نرى الأمر لأول مرة أمامنا سيقودنا ذلك مباشرة إلى النقطة الأخرى، والتي هي تفكيك المنعكس. الآن ما تروه هنا في هذه الصورة، ولعلكم جميعا رأيتم هذه الصورة من قبل، هي صورة المنعكس البسيط الذي وضعه الله سبحانه وتعالى فينا. هذا المنعكس هو من أبسط المنعكسات في الجسد، وهو ما يحدث حين يتم ضرب الركبة بآلة بشيء صلب، فمباشرة ترتفع القدم. ما يحدث هنا هو فقط إرسال رسالة حسية عبر العصب الذي يستقبل هذه الشعور بهذه الضربة مباشرة إلى النخاع الشوكي، بعصب آخر يأتي الأمر بأن ترتفع القدم. أمر بسيط جدا، لا إرادي ولا علاقة لي الاختيار به، لأن الأمر أصلا لا يصعد إلى الدماغ لا يقول لنا حرك، فقط من النخاع الشوكي يذهب التنبيه إلى القدم لكي ترتفع. الآن المشكلة أن الاعتياد الذي تحدثنا عنه في قضية السمكة مع الغفلة ومع الجهل ومع التكرار يجعل معظم حركاتنا في التعامل مع هذه المدخلات هي عبارة عن منعكسات لا نفكر بها، وبالتالي لا نختارها أصلا، كأننا يعني لا نوظف أصلا هذا الدماغ الذي عندنا، ونتحول إلى فقط تابعين لما يريدون لنا في هذا الأنمي أن نقوم به. معظم حركاتنا هي عبارة عن فقط منعكسات تابعة لرغبات غيرنا أصلا في هذا المكان. لا أفكر أنا لماذا أحب هذا الذي أحبه، لماذا يجذبني هذا الشكل، لماذا أريده، لماذا أريد أن أتابع أكثر منه، كيف يؤثر علي مثلا، أو لماذا أضحك من كذا وأستاء من كذا في هذا الأنمي تفاعلا مع هذا البرنامج الذي أتابع، لماذا أفرح حين ينتصر البطل وأحزن حين يخسر، لماذا أبكي معه وأبتسم معه، ما الذي يجري في داخلي في كل هذه المراحل. كل هذه ملفات تفتح وأسئلة أبدأ بطرحها بمجرد أن أفك هذا المنعكس، وأن أبدأ النظر فعلا كطفل صغير يتعامل مع الأمور كأنه يراها لأول مرة، وليس كسمكة معتادة على هذا الماء الذي هي فيه، وكأنه هو أصلا طبيعي، هو أصلا عادي، ولا أحتاج لأن أفكر بأني أتعرض له. الآن لنبدأ إذا كتجربة بالنظر كأننا لنظر لهذا الأنمي كأننا نراه لأول مرة. هذه أمامكم هنا هي صورة من، طبعا تعرفون هذا كونان الذي يفترض أنه من أكثر البرامج التي كنا نتابعها في الطفولة، بساطة وبراءة وأيام الذكريات الجميلة والزمن الجميل، ولما كانت الدنيا بخير وإلى آخر ما هنالك من أمور تحفز عند الإنسان حين نتحدث عن الذكريات القديمة. الآن لما ننظر لهذا الأنمي هو كونان بهذه الطريقة، طريقة النظر لأول مرة، طريقة فك الاعتياد، نجد أننا أمام شخصية رجل بالغ راشد عاقل قضى سنوات طويلة من حياته محتجزا في جسد طفل في بيت خطيبته
طبعا بين قوسين خطيبته، لأن هذه هي نسخة سبيستون، وهم ما قرروا تكون خطيبته لكنها زميلته في المدرسة في النسخة الحقيقية. وهو بكل براءة وبكل لطف وبكل عفوية وبكل أسلوب مضحك وسهل وخفيف خدع الجميع بكونه رجلا يعيش في بيت غرباء عنه، يطلع على كل خصوصياته. طبعا هذا عدا عن طلاب المدرسة، عن كل من خدعهم من معلمين، من صديقات خطيبته بين قوسين، كل شخصيات المسلسل، والأمر عادي جدا. طب هنا نسأل، هذا العادي عندهم كيف صار عاديا عندنا؟ وكيف يؤثر ذلك علينا؟ أنا لما أنظر بهذه العينين الفضوليتين اللتين لم تعتادا على الأمر أتمكن من رؤية الحقائق. ومن هذه الأسئلة كلها التي ستنتج عندي من النظر كأني أنظر أول مرة، من هذه الأسئلة سؤال: كيف يؤثر ذلك علي؟ وهذا ما سأتوقف معه هنا في هذه الدقائق، ليكون مفتاحا لكم للتفكر في الأنمي ولإعادة النظر ولبداية تفكيك هذا الأمر وفهم أثره علينا إن شاء الله. أظهرت دراسة من جامعة تكساس على 385 من مشاهدي الأنمي الأمريكيين أن الإعجاب ببعض صفات الشخصيات في الأنمي ينتج عند المتابعين أمرا سموه wishful identification. هذه الكلمة أريد أن تبقى معكم، هذا wishful identification. identification يمكن ترجمتها بالاندماج، أو بأن أنا أصبح شخصيتي متوحدة مع هذه الشخصية، أنا identify as كذا. هذه لا يوجد كلمة مشابهة تماما باللغة العربية، ولكن هو نوعا ما الاندماج بالشخصية التي أنا which I identify with. يعني يمكننا ترجمته بالاندماج للتمني، يعني بسبب أني أتمنى أمر فأنا أندمج معه. وهو ما يعني يعرفه أو يشرحه الباحثون هنا بأن تندمج الشخصية أو تندمج النفس في الشخصية التي تشاهد حتى تصير نظرتها للكون هي نظرة تلك الشخصية، وحكمه على الأشياء مبني على حكم الشخصية التي أعجبت ببعض صفاتها. وفي هذه الحالة، ويقولون وأنا أقتبس تماما مما ورد في الورقة، لا يبقى هناك مساحة ولا مجال ليبعد الشخص نفسه عن هذه الشخصية، إنما يراها جزءا منه، لا يمكنه أن يحكم على سلوكياتها بالصحة ولا بالخطأ، إنما يراها جميعا جزءا منه هو، يدافع عنها كما يدافع عن نفسه، ويجزم بصحتها بكل تأكيد لأنها هويته. يقول باحثون آخرون أيضا عرفوا هذا مفهوم wishful identification، عرفوه يقولون إن هذا الاندماج أو هذا بين قوسين identification يلغي أي حكم أخلاقي قد يوجد لدى المشاهد على الشخصية. لا يوجد أي moral judgment، ما في أي شيء من هذا لا على الشخصية ولا على أفعالها، لأن هوية المشاهد تندمج مع هويتها. فالمشاهد في هذه الحالة لا يتفاعل مع الشخصية كأنها مثلا صديقه الذي يحب، إنما يراها هي نفسه. وهذا يظهر بالمناسبة في كلام كثير من المتابعين في كثير من الأحيان، سواء على المنتديات أو في المجالس الحقيقية مع الأصدقاء، حين يقولون أنني أنا كذا، أنا هذه الشخصية، من أنت من هذا البرنامج؟ أو أنا أجد نفسي في هذا البرنامج أنني فلان، وأنت يناسبك أن تكوني تلك. وهذا الكلام كثيرا ما يبدو مازحا، إلا أنه في حقيقته ليس مزاحا فقط، إنما يعبر عن الحقيقة التي يشعر بها المتابع هنا، ولا يدري نفسه كيف يعبر عنها. وإن كان قد يشعر بالارتباك ناحية هذا الشعور، لكن هو شعور حقيقي وموجود، ونحتاج نحن لا نريد أن نقول لمن يشعر بذلك أنه نحن كشفناك، ولكن نريد أن نقول له أنها مشكلة ونحتاج لحلها. ولعل هذا بوابة مهمة لفهم أثر الأنمي علينا، أننا حين نتابعه قد ندخل فيه فعلا، نندمج به من حيث هو يصبح هويتنا. والإشكال أن هذا الاندماج يتجاوز الدقائق التي نتابع الأنمي فيها. فالورقة نفسها هذه التي نتحدث عنها هنا وجدت هذا الإعجاب مرتبطا بتقليد الشخصيات في نواحي عديدة، سواء من حيث اللباس، طريقة الكلام، المشية، النظرات، التعاملات، والتي تتجاوز فعلا ما أعجب الشخص به من تلك الشخصية الخيالية أساسا، ليصل الأمر بكل تأكيد إلى تبني قيمها وتبني نظرتها للعالم وللوجود كله. وهذا التقليد وهذا الاندماج يبدو في أبرز أشكاله في موضوع الكوسبلاي، أو
حيث هذا الأمر الذي يحاول الناس فيه أن يلبسوا ويتزينوا ليبدو كأنهم خارجون للتو من هذا المسلسل الوهمي الذي يحبون، وهو ذاته ما ينتج لدى المرء بالمناسبة كثيرا من الشبهات. هذا الاندماج وهذا التقليد ينتج شبهات كثيرة عند الشخص بعد تعرضه لهذه المواد لفترات طويلة. شبهات مثل: لماذا يأمرنا الإسلام مثلا بمحبة المسلمين أكثر من غير المسلمين؟ لماذا نميز أصلا في الإسلام بين مسلم وكافر؟ لماذا يبدو أن الإسلام يأمرنا بالصبر على الصعاب؟ لماذا يعظم دين الله مثلا عبوديتنا لله سبحانه وتعالى وطاعتنا له فوق كل شيء؟ لماذا يأمر المرأة بالستر؟ لماذا ننهى عن الاختلاط؟ وماذا عن قيم الصداقة والأمل والحياة مع الأصدقاء والسفر معهم وخوض المغامرات حماية لهم؟ لماذا لا يأمرنا الله بأي من هذه القيم النبيلة ولا يعظمها لنا؟ وهذه كلها بالأساس ليست شبهات بالمناسبة، إنما هي أمور طبيعية وأساسية وجدت في الإسلام، ولم يجد أحد من المسلمين مشكلة معها طوال القرون التي مضت. لكن الآن لما صار المعيار هو هذا الشيء الوهمي الهجين، باتت هذه الأمور هي شبهات بالنسبة لنا. لذلك كله فالدعوة حين ننظر للأنمي ليست للبحث عن الرسائل الخفية فيها، وإنما للنظر في كل صغيرة وكبيرة منه، لأنه هو عالم وهم أصلا، هو عالم كله غريب، كله ليس طبيعيا ولا يمثل الواقع، وهو مع ذلك كله جذاب جدا جدا لنا. وبلا شك هو أصلا مصنوع ومرسوم بطريقة أن يجذبنا وليجعلنا نحب المزيد منه. طريقة الحلقات القصيرة، طريقة الرسومات الجذابة والألوان الزاهية غالبا، هذا كله لا يمثل الواقع وهو جذاب، وهو نريد المزيد منه ومصمم لأن نحبه يعني. ونحن ولأننا مسلمون ومسلمون إن شاء الله أقوياء، نعلم أننا هنا في هذه الدنيا في امتحان، والامتحان هذا وقته ينفذ، ومع كل ثانية نقترب أكثر من نهاية هذا الامتحان. نعلم أننا أيضا سنسأل، وأننا نملك الخيار، لا نعيش بالمنعكسات، فإننا نقرر ماذا نحب وماذا نكره وماذا نفعل، مع من نقضي وقتنا ومن نريد أن نكون. نحن الآن نملك الخيار. هل سيكون أحدنا هذا الطفل الساحر الذي يكره أبويه ويقتلع قلوب خصومه مثلا؟ هل سيكون هذا المجرم الذي يتعاقد مع الشيطان أستغفر الله ليتفنن بقتل أعدائه ولا الناس الذين لا يحبهم؟ أم من سيكون أحدنا فعلا؟ هذا هو السؤال، وهذا هو المفتاح الذي نريد أن نتعامل فيه مع الأنمي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا، وأن يهدينا جميعا صراطه المستقيم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.